وش يبوها؟ تنومة مو بالمص. تنومة ولا الماس؟ تنومة شايب. يعني الله يرحمه يا ابو محمد. توفى الله يرحمه له 10 ايام. 10 ايام. 10 ايام. الله يرحمه ويغفر له يا ابو محمد. عاملكم. اي والله. جعله في الجنة. مسلم هو؟ مسلم. مسلم هو. الله يجعله في الجنة. الله يغفر له. يرحمه. فقدتوه. اي والله انا اللي فقدته انا. والله. انا كانت شايفيني عند الغنم وعند البقر وعند. جعله في الجنة. انا ادور لي عامل ذا الحين. ابشر بالخير، ابشر خلى على ربك يا ابو محمد يا رب. كم له سنة عندكم؟ اوه كم له؟ عمري. والله. والله العظيم من قبل تلد؟ من قبل تلد. من حياة ابوك؟ من حياة ابوي. والعمل ذا عندكم؟ هو ذا عند عمي عامر. ويشتغل عنده. جعله في الجنة. الله يرحمه ويغفر له. تصدق عنه، تصدق عنه. ان شاء الله باذن الله. فريقك يجمل ما عليك، فريقك يجمل. ان شاء اسمع. اسمع خلي الخدم في حالهم باذن الله تنام بدري اليوم. ان شاء الله تفرح. نعم انت. 5 حبيبي. وين العين من شر اقترب صدق. الساعة 7 وعدنا. طيب ليه يقول بدقك في الميدان وبدقك في؟ هو مستانس لانه يدري فريقه يجمل. وش؟ عليت الاتحاد. والله فريقي يجملك. ومشينا وياكم بخير. ارحب يا علي. سلامة الاسفار ابو سعيد، والله انت مثل المطر. اقرب اقرب مني جاي، ترى بعض العرب ما عاد تسلم علينا ويمكن يبكي وينفجر. هو هو هو. ابو محمد ايش فيك مضغوط؟ ابو صقر انت كم لك وانت تشجع العين الاماراتي؟ من زمان. اي ترى انا معك ترى من زمان. ها؟ لا لا بس احنا نحب العين الاماراتي. وخالد. ايوه العيون خالد باقي، خالد انت حبي امارات صح؟ حبيبي والله خالد. ها ها البكاء بالدور، والله ان حرمك العشاء ذا الليل. فريقك هذا اللي تقول يجمل في العصر، ابكي! لا تبكي يا ابو هاي، لا تبكي لا تبكي لا تبكي. وش جاك ابو هاي؟ ابو هاي طبعا واعد اليوم اطفاله يقول اذا فاز الهلال بعشيكم في مطعم. يا ولد لا تبكي يا ولد، ولد بدون بكى يا ولد. احنا اكبر من الكلام ذا. لا ما هي بلنتي يا رجال، لا ترتفع ضغطك ولا شيء يا ابو هاي، ما هي بلنتي. ما عليك ما عليك، ما هي بلنتي يا رجال، احنا اكبر من ولد على من رجال. احنا ما عليه ما عليه. والله ظني انها بلنتي، ظني. هذا ماشي الحياة يا ابو هاي، مع اولتها. وش الكورة قبل صح؟ بلنتي يا اخوي، ظني، لا تظلم حظك، لا تظلم حظك يا حق. يا ربي. لا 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 بلنتي. لا لا بلنتي، لا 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 ظني. يا رجال لا تظلم حظك، احنا اكبر من الكلام. عان ولا لا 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 بدون دين، خلها بدون دين، يا رجال خلها بدون دين، اتق الله في نفسك. انا بسكر من الفا. نعم. ما في حاجة. لا والله ما في حاجة. بدون بكى، خلها بدون بكى. لا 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 انت تفهم، انت شيخنا كلنا. الفار يقول ناصر والله ما في، ابعد الثلاجات، ابعد شيل هذا من نفر. كل شيء جالس هذا. ايه قال ردان. ابغى اسحب وراك، هي قبرتني، روح وراك. انا افداكم. لا تظلمون حظوظكم. لا في لقطة اوضح اللي كان. لا لا ما عليك، وسع خاطرك، وسع خاطرك يا ولد ولد ولد. انت اكبر من الكلام ذا. ما توصل انك تزعل وتقعد تنفخ على الريجين. ربها بلنتي. انت من متى تشجع العين؟ من زمان. ولد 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 ولد. هدي يا ولد. يا ولد خلها بدون دين. خلنا نشوف الفار. يا ولد اتق الله في نفسك، اتق. لا لا خلها بدون حل. لا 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 وجهك يا علي، وجهك. خلها بدون دين، ولد ولد. والله والله لا وجه ابوك، وجه ابوك، وجه ابوك خلاص. بس انا ابو هاي عندي حاجة بس بسالك، الرجال ذا وش جاه من فعل؟ ولد انت من زمان تحب العين. يا بهاي على الحرم يجلس والله. لا لا خلاص خلاص خلاص. خمس جماعة عند الفار بيحلونها ان شاء الله. نعم. الرجال. واضح على الطرف، لا تحسب بلد يلعن والديك. لا لا لا، لا ولد، خلها بدون لعن يا ابو محمد. ناصر انت اكبر من الكلام ذا. لا ذاك لا في لقطة، اقسم بالله يا في لقطة من هناك من قدام، والله انا واضح ما ابي احد. لا والله ماني بصوبك والله. ابشر، ماني مصورك، لكن كلم الرجال ذا لا عاد يلعن يا ابو هي، ما هي بطريقة. انت من زمان تشجع العين. خلاص تسلل. والله في الله لا يوفقك في هذا. لا خلاص، لا ما رجع الحل تسلل. والله انا والله ما ابي عكس، طاح قبله، شوف طاح قبله، شوف ما جاء، ما في حاجة. الله يوفقك. الحمد لله على كل حال. واصفر بعد. الحمد لله على كل حال. هي تصير ترى يا ابو بعد دقائق 36 يعني الشاري غادي. ايوه بعضهم ان شاء الله. لا تقرب منه. ايه تعال تعال البلنتي. ابكي يا بكايا، ابكي، شجع العميد، عميد الاندية يا تعبان، عميد اسيا تضحك علينا، نفس الرجال. اكلي ابو هيا حبيبي. خلاص بدون حد، على هذا بيبكي. دنيا حذفه من عند ولدي. سيدي بالخير. تعال كيف الحال؟ يا رجال ترى يحذفون. هاو يا رجال، السلام عليكم. انا في وجه بن جدران. زبان. رجلنا يبون يضربوني. من باب في بطنك الحين. ارحب يا ابو محمد. فضل العرب ما عاد تسلم علينا. معني شرف. شو مسوي؟ معني شرف. وش سويت؟ يتيم وامورهم وش؟ والله انا بط. لا ان شاء الله ما انت بباط، خنتها انا. خلاص. يلا. يا عبود صديقي. حياك الله يا ابو محمد. خليك جنبي، الرجال يبون يضربوني. اجل انا وياك اللعب نضرب. كيف حالك؟ عافاك الله، عافاك الله، كيف الحال؟ انت من متى وانت تحب الامارات والعين؟ والله اني ماني بشجع شيء نهائي. العين والله عين مدعوسة العين. انا اشهد. من متى وانت تحب العين؟ العين الاماراتي من متى؟ والله مفطي. من زمان. ايه. وجه الله. شجع العين، شجع العين يستاهل. العين العين. تحب العين؟ نعم. عين ولا العين؟ العين كله. لا قبل انشد محمد صقر، انشد محمد صقر انت، انشد السؤال. صقر في التشجيع. العين من زمان ما تدري كرة حمر عين. بعدين عين العقل. ايه. هو بين من ومن؟ بين الهلال والعين الاماراتي. رجال الهلال. وش؟ لا. ليه؟ اولى. هو بالله. قلبي ما هو. كل قلب لها الحية. العين. العين ايه عين والله عين مدعوشة العين. يا سلام. والعيون الباقية ما اعرفها. وان كان تبغى تشوفها يا احمر العين تعال برق في عيوني وشوف. يا سلام يا سلام، هذا الجديد بن جدران. طراها العين والهلال. هذا اللي جبته وهذا البترول. يا زين. اليتيم اذا حد سنة جنبك. ايه نادوا الواوي انا ذا اللي قض وجهي. ايوه يلعن امك يا مشيان. خلاص. ضاعت الله يلعن قدامك. الله يلعنك يا الصغير. وبالجزاء. شنو به؟ يا ابكي ابكي ابكي. نشامه yes yes نشامه نشامه الاردني الحكم. العدل العدل يا عم محسن، العدل ولا غيره، العدل ولا غيره. الناس تتألم سنوات طويلة اليوم تطلع عرض. يضحكون اليوم يا ربي. البكاء بالدور، البكاء عبد المحسن شوف الواوي قاعد يبكي. شو يسوي؟ بس يتكلم هو يبكي بس ما يقدر يبكي. خلاص خلاص والله العظيم اني كاره جيد. لا لا ما عليك ما عليك، عطى بقراوه عطى بقراوه. يا وي يا عويس، واوي الواوي يواوي. انت من متى تشجع العين؟ لا لا هدف، لا اترك ولا رحيمي، جدول على العويس رحيمي. تكفى يا رحيمي، تكفى يا رحيمي، لا ترحمه. الحمد لله يا رب العالمين، الحمد لله يا رب العالمين، الحمد لله يا رب العالمين. صلي على محمد. هذا مناسبة فوز العين، ألف ألف مبروك للعين. يا سلام يا سلام يا سلام. مانشستر، اللهم صل على محمد. المحروم من هو؟ اللي يلعب ورقة ومخلي مانشستر سيتي، هذا والله انه المحروم. باذن الله، باذن اللي ما تنام عينه، يعني راح تكون ليلة هزيمة الهلال وفوز السيتي على مدريد، باذن اللي ما تنام عينه. كان بلاي ستيشن ولا شنو؟ حرام ما يصح، كان قوم يلا يجي مجتمعين جالسين هنا، قوم قوم ما يجي. زبن.